السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إننا مولج الأنبوب دي شرف لنا مولد أنجام الدعاء اشرق آيه بيت بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون علي النبي يا أيها الذين أمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه فلما انا ابان مرده الكريم وحان مقدمه الشريف العظيم صاح شاوش الاشاره بالبشاره لاهل الارض اجمعين وما ارسلناك الا رحمه للعالمين وعند ذلك حفت بامه امنه رضي الله عنها الملائكه الابرار تحجبها باجنتها عن الاغيار ووقف عن يمينها ميكائيل عليه السلام وبين يديها جبرائيل عليه السلام ولهم زجر بالتسبيح والتقديس والتهليل للملك الجليل واقبلت الهولنعين الى امه امنه رضي الله عنها تبشرها بانها من جمع المخايف امنه وتنوب عن القوابل البشريه بالسعاده الابديه والغره القمريه والطلعه المحمديه أخذها المخاض واستدت بها علامه وردت النبي صلى الله عليه وسلم كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اشرق البدر علينا فاقتفت منه البدور مثل حسنك ما راينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم انت شمس انت بدر انت نور فوق نور انت اكسير وغالي انت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا امام القبلتين يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم من راى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصاف المبرد بردنا يوم النشور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم ما راينا العيسى عنت بالسرى الا اليك والغمامه قد اضلت والملا صلوا عليك يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم وأتاك العود يبكي وأتذلل بين يديك واستجارك يا حبيبي عندك الله بين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حينما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل قلت قف لي يا دليل لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله وتحمل لي رسائل ايها الشوق الجزيل نحو هاتيك المنازل في العشايا والبكور لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله كل من في الكون هام فيك يا باه الجبين ولهم فيك غرام واشتياق وحنين لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في معانيك الأنام قد بدت حائرين أنت للرسل ختام أنت للمولى شكور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله فاغثني واجرني يا مجير من السعير يا غياثي يا ملاذي في ملمات الامور الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله فاز عبد قد تمله وانجلى عنه الهموم فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله ليس ازكى منك أسله قد يا جد الحسين فعليك الله صلى دائما طول الدهور الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم كفيرا عني ذنوبي واغفر لسيئاتي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم انت غفر الخطايا والذنوب الموبقات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت ستر المساوي ومقيم صلى <سؤال> الله على محمد صلى <سؤال> الله عليه وسلم <سألّا> عالم <مصري> السر وأخفى مستجيب الدعوات صلى <سؤال> الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات آمين آمين, آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النذا <سؤال> وقبه ومن شد النفاذات في العقد ومن شد حاسد النذا حسده بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قلت ربنا ان يغلوذي اكرم الله. يقول الله ابراهيم صالح هاي مراد الله. وَلَا برَيْنَ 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 الله يروي إيمان براءسنا لنيكي كودو كناء الله، وثني بسلمة الله وثني الله وسلمه تانغلو للا محبة لني نانغال كني يتي يتي تراني الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، اللهم صلي على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد، صلاة تندجنا بها من جميع الله والي والبليات، وتصليمنا بها من جميع الله السقام واللا فات، بها من جميع السيئات، وتغفر لنا بها جميع الخطيات. وتقليلنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك إلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات اللهم إنا نتوصل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناكع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال كهلك والوباء وتحجبنا بنورك من شر عذوبنا وشر الملعون ومن شر الوباء والتعون اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد وآله الأبرار وأصحابه الأخيار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله علي سيدنا محمد وعلي آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم